مرحبا زملائي في بيروت، أعلموني إنه الفيلم عمر رح ينعرض في صالات لبنانية. هذا الخبر كتير كتير أسعدني لعدة أسباب. السبب المهم إنه إحنا هون في فلسطين بنعتبر إنه إحنا واللبنانيين شعب واحد، والحدود اللي حطوها بيناتنا هي حدود سياسية وما لهاش دخل في التواصل الثقافي. العروض هاي كتير كتير إحنا سعيدين فيها، وبنحب نسمع طبعا الرأي المشاهد اللبناني في هذا الفيلم. للأسف الشديد ما قدرتش أكون شخصي موجود في بيروت لأنه عم بحضر لفيلم جديد، لكن كان من حلمي إنه أكون في العرض الأول، خصوصا في العرض الأول في بيروت، وأسمع الرأي بشكل مباشر مش من خلال الرسائل المسجلة. مع كل هذا كمان مرة طاقم عمر وأنا سعيدين جدا في هذا العرض، ونتمنى لكم إنه يكون الإشي ممتع. وشكرا لمجيئكم.